Bonjour les amis، ça va؟ لاباس عليكم؟ هذا النهار الثاني ما كملتش لكم البارح parce que جينا مرضنا، ما عرفتش واش الماكلة خايبه، واش كلينا بزاف، واش شي حاجة هكا. المهم لدرجة كنا بغينا ندوزو غير البيم، لا انا لا راجلي حسينا بريوسنا عيانين. شوفوا وجهي كيبان صفر، انا ما دايرة لا فلتر لا والو، غير هنا الاضاءه، داكشي علاش ما تيبانوش les imperfections في وجهي، دائما كما نقولها لكم. Voilà، ها نتوما كيبانوا les cernes، فيا بزاف ديال les boutons بحكم ان فيا la rosacée. دغيا كينوض لي هكا دغيا الحبوب، وجهي كتولي فيه واحد الحموره كثيره، ودائما كنقول لكم معاناة مع la peau sèche. Voilà، شوفوا وجهي شحال صفر. انا تحت من البوله ديال la chambre des enfants، كيف كتشوفوا la chambre des enfants. يلا غادي نجمعها دابا، غادي نحاول نجمعوها انا وياكم. J'ai bien profité البارح، واخا كان نهار الحد، نهار الحد ما كنبغي ندير حتى شي حاجه، ولكن حاولت نقادد le lit اللي كاين الفوق ديال نادا، حاولت نقادو. مشكلة حيت انا زايدة في الوزن بزاف، ما عنديش ما يمكنش نفوت 50 كيلو، donc ما تنطلعش فيه. يعني درت سميتو السلوم، طلعت صوبتو قديتو، عطيت الندى مسحات لي جنيبات كاملين وقاداتو ونقاتو، بدلنا ال housse ديال ال matelas اللي تيكون فيها في جناب لاستيك، matelas وحده اخرى درت housse ديال ال couette درت وحده اخرى. الخديه كنت جبدتها مع ديك الساعات، كنت كنستعمل le produit اللي ماشي liquide العادي، ولقيت بحال مطبع مطبع درت. Donc اليوم عاودت يديروا يتصبن، بقات الخديه ديالها هكاك خاويه. صافي، غنحاول نجمع الدنيا مزيان حيت هي مخمله وكل شيء. باغا نبدل الديكور ديال la chambre ديال les enfants. هاد le lit بغيت نجيبو، هاد le lit ديالها بغيت نجيبو هنايا. كنتسنى غير تكون هكا السيدة اللي كتعاوني ونجي انا وياها ونشقلبوا ليهم les chambres، نديرو نهار غير ديال هاد la chambre. Voilà، هادشي اللي كاين باش comme ça، حيت صافي دابا 3 ans ولا 2 ans هو محطوط بنفس الشكل، ما كنحملش حاجة تحط بنفس الشكل. ما نقدرش نعاود نبدلو ليهم parce que هادشي يلاه جديد، وغير هي بغيت نبدل الشكل ديال la chambre باش تبان كبيره. دائما كنقول لكم la chambre ديال les enfants صغيره، هي صراحة ما صغيراش، كبيره، juste que حنا درنا واحد الخطا، ولكن بصراحة ماشي خطا، درنا هاد le meuble ديال نادا كبير بزاف لان فيه بزاف الحاجات. ولكن مع بالي ملي كنجلس وكنقول كون ما درناش le meuble كبير ما كانش غيكون عندنا فين نحطوا البيرو، فين نحطوا ال bibliothèque، وزيد وزيد وزيد. Bref، معليش، donc نجمعوا مجموعين. لا، وهذا هو الشكل الاخر ديال la chambre من بعد ما قديتها. صراحة وليت كنركز بزاف على النظافة وكل حاجة تكون محطوطة في بلاصتها وصافي. المهم هنا اول حاجة كنبدا بها وهنا كنقر هنا هاد ال cartable ديال ولدي ما عندها الرويد، فيما كيجرها كيقطع ليها دوك اليديدات اللي كيهزها باش كيركب هكا في ظهرو، لان في الدروج ضروري خصهم يركبوها في ظهرهم في l'école. المهم خديت له وحده جديده، ولكن هذه بغيت ندير عند ال cordonnier نقادها ونصوب باش يبقى يبدل بيهم، لان مرة كيخوي عليها الماء، مرة كتقطع. المهم خبار في راسكم، راه كلكم غيكون عندكم هكا وليدات صغار في الدار، وليداتكم، وليدات خوكم، خوتكم، ولا المهم وليدات العائله، وراكم عارفين الدراري الصغار شنو كيديروا. المهم بالنسبة لي يكونوا غير بصحة مزيانه وصافي، معليش، كلشي كيتعالج، كلشي كيتقاد. بالنسبة le lit بعدا اول حاجة داك البيض اللي محطوط فوق منه واحد ال rideau بغيت نلصقو. ال plaid والخديه ديالها كنت خديتهم شحال من اسواق السلام، صراحة صدقوا زوينين على حسب الثمن ديالهم، صدقوا زوينين. الخديه راه ما لقيتش خديه مربعه، داكشي علاش هنا ما بانتش زوينه، خصها تضرب شوية باش تقادد. بالنسبة لهاد الخديديه ديال اللي فيها les plumes ديال ايكيا، هاد بجوج خديتهم من LC Waikiki Home. الاخرى اللي فيها كوريضات هي ايكيا، ال peluche من ايكيا. المهم حاولت انني ما كنبغيش الحاجة تبقى دائما فحال فحال، كل مرة كنحاول نبدلها ولا نقاد حاجة زوينه، ولكن الاهم من هذا الشيء كله هو النظافه. بالنسبة لهاد الميكنات ديالهم خديتهم ليهم من ديكاتلون. صراحة احمد كيحافظ على الميكنه ديالو، ندى دائما كتنساها في ال transport. هذه كنظن هي الثانية ولا الثالثة اللي خديت ليها. المهم زوينة و simple وعادي هكا وليدات صغار، لان الاخرين ال intelligentes ما تيبغوهمش يدوهم معاهم l'école. هادي هي la collection ديال les parfums ندى. كتجيني الضحكة ملي تنقولها لكم، كنسبق لي وقلت لكم ان كنت كتبت les parfums ديالي، وحاولت انني ندير لها حتى هي هكا بلاطو في les parfums ديالها باش تقيل عليها ديالي. Bon، هاد ال rose اللي حاطه على صبعي كنت خديتها من ديفاكتو، l'autre من هادي اللي غنهزها دابا من زارا، ريحتها غزاله، elle est fleurie. الثمن ديالها 129 درهم، je sais pas دابا واش تزاد الثمن ديالها ولا نقص. رويحتها زويونه، انا pas mal de fois كنبقى نديرها انا. و l'autre هكا اللي فيها la reine des neiges، هادي كنخداها باباها، ما عرفتش الاثمنه. وهاد ال rangement كندير فيه les peluches ديالهم، تيحمقوا هما يشرو في les peluches. وهنا هاد البلاصة درت فيها les jouets ديالهم كاملين. هذا راه غير meuble TV ديال ايكيا. كيتباع قريب 129 درهم. درت فيه هنا les rangements ديال les شنو سميتهم، ديال les jouets ديالهم كاملة، باش هكا ما تبقاش مرونة la chambre. Voilà، هنا هذا بدلتو، حطيت له هنا ال couette، غلفتها. الخديه اللي مازال كيف سبق لي وقلت لكم ان لقيتها طالق فيها داك ال produit ديال الماكينه، غنعاودها نعاودها تصبن باش هكا يجي كلشي وهداك وكلشي نقي. وهذه هي ال ring light واللي في ال trépied اللي كنصور به. صراحة انا خديتها رخيصة من جوميا. انا ما تن investi ش بزاف في يوتيوب حيت ماشي خدمة ديالي، ما كنعتبروش خدمه، غير واحد الهواية صافي كان امارسها وصافي مع الناس اللي تنبغيو صافي. وبالنسبة la chambre حتى هي كنت بدلت ليها كلشي، جات هنا زريرقه ودرت كلشي في الزرق، خاص ال rideau. علاش ال rideau جبدتو بيض؟ باش هذاك ال rose اللي الوسط نحيدو نديرو blanc باش كلشي هكا يجي مع بعضياتو. ال plaid اللي الفوق كنت خديتها من la Maison du Monde. C'est vrai que شوية زاده في الثمن، كدير 1300 درهم، ولكن واحد la qualité رائعة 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 بزاف. في الاول صراحة جاتني غاليه، ولكن من بعد تستاهل تستاهل صراحه، تدوم وتدوم. انا صبنتها بزاف المرات وبقات هي هذيك. وان شاء الله من بعد هنا كنوريكم la chambre بالنسبة للناس اللي ما عمرهم ما شافوها. وبالنسبة لهاد les tableaux راه finalement رجعتهم للجوميا. كنت درت réclamation، هذاك le lendemain جا خدا من عندي le livreur وخديت في عوضه حاجة واحدة اخرى. Ici بغيت ن partager معاكم les rideaux جداد اللي خديتهم le salon. كيف كتشوفوا خديت هادو الجناب هنا، راه باقي ما صلحتهمش، تنجبد ديك l'appareil باش نصلحهم. Donc خديت هادو اللي الوسط يكونوا كيدخلوا، تكون باش تبقى الاضاءة زوينة عندي في le salon. الصالون ديالي تلفت، كنهضر بزاف كنتلف. Bon، هادو ديال الجناب كيف كتشوفوا تقال، خديتهم حتى هما من ايكيا ب 999 درهم. بالنسبة لل référence صراحة ما بقاش عندي داكشي كامل، حيت شحال هما عندي وعديتهم عند الخياط باش ينقص ليا من الطول. كيف كتشوفوا الطول خليتهم شوية طوال حيت ما تصبنوش، خفتهم الا تصبنوا يعاودوا يقفزوا. المهم كتقال هاد الكلمة تقفزوا. و voilà، هذا ال rideau كيدخل الضو، درتو هكا جوج الوسط. هذا كيدير وقيلا شي 200 وشي حاجه، ما فايتش 300 درهم. Paquet كيكونوا فيها جوج، هما هادو اللي درت جوج الوسط. خديت جوج الانواع، خديت هادو بيضين وخديت باج، قلت هكا باش نبقى نبدل بيهم وصافي. وهكا فين ما يكون شي حاجة شي تخفيضات. صراحة انا période ديال التخفيضات في ايكيا ما كنمشيش. اولا كتكون الدنيا عامره، كتكون الدنيا مرونة، والحاجة اللي تيكونوا مخفضينها الا ما مشيتيش لغد ليه تاخديها غير ما تمحني تمشي. وفين ما كنمشي لايكيا كنبقى نشري بزاف د الحاجات اللي انا ما محتاجاهمش. Dernièrement صراحة ما بقيتش كنمشي ليها بزاف، الا الا كنت شي حاجة précise باغا نمشي ناخدها وصافي. Sinon صافي. المهم حاجتها ما بقاتش، ماشي ما بقاتش كتعجبني، ولكن ما بقيتش كنمشي لها بزاف وصافي. هنا هاد le salon gris خاصو صراحة يتخمل تخميله كبيره. كل chaque 2 semaines كنهزو كامل وتنخويه وكنقادو، كنلقى فيه بزاف ديال الفتات. كنسبق لي قلت لكم حتى شي واحد ما تياكل فوق le salon gris الا انا اللي كناكل فوق منه، كنعمرو كله فتات. هنايا قادت هاد بالنسبة les chaises، كنمسحهم غير ب une crème hydratante. من بعد جينا انا وندى لبيم نديرو les courses. ندى مشات l'école فيها les aphtes. بنتي بحالي، ملي كنت صغيرة انا كانوا كيجوني les aphtes بزاف، كانوا حاكرون عليا. Donc جيت انا وياها وبغيت ندير ليها الخاطر تاخذ داكشي اللي بغات. صافي longtemps ما كلاو les céréales وداكشي. Donc elle a choisi هذا، شنو سميتو ماما؟ ايوا وهنا مشى الصوت، ايمان كتهضري بوحديتها بحال شي حمقى. المهم خدات هذا اللي بغات، خدات هاد موسلي عجبها في الشوكولا. صراحة le goût ديالو زوين، حتى انا دقتو، le goût ديالو زويون. صافي قلت لها عندك ما تاكليش. كانت خدات الاول فيه les fruits، وانا عارفه انا ما كتاكلش les fruits. Sinon في الاخر elle a choisi هذا. هذا بصراحة le goût ديالو زويون. الثمن ديالو هو 21 درهم من بيم. Je sais pas واش كيتباع في بلايص اخرين، اكيد يكون كيتباع في مرجان وداك الشيء. انا صراحة هادشي ما كنردش ليه البال حيت ما كنشريه بزاف. هاد توك، المهم انا راه كلشي كنطقو بال français، soit كان ب l'anglais soit كان بالتركيه، المهم ما عرفتش. المهم هذا بنتي كانت كتاخد العادي، كانت بغاتو، ولكن هذا بالبصله. صافي قلت لها لا ماما ما تاخدوش، راه ما غاديش يعجبك نهائيا. صافي حاولت ندير لها الخاطر لانها مريضه vraiment مسكينه حالتها، ما بغيتهاش تبقى جالسة في الدار متكيه كتفرج غير في la télé. حنا بغات تاخد، قلت لها خدي ياغورت، ولكن هي تيعجبها غير yaourt nature، ما كتزيد عليه والو، هكاك حامض كتاكلو، ولا كتاخد بيرلي. هاد بيرلي c'est du fromage frais، كيعجبها بزاف، هو اللي كتاخدو. سبحان الله وليداتي في حالي، حنا ما عنديش انا مع بزاف ال yaourt، fromage frais، هادشي كامل ما عنديش معاه. حتى هما واخا كياخدو غير واحد شويه. انا كنوريكم ال portefeuille ديالي ديال بارفوا، زوين ياكم. وهذوك تبغيهم في رمضان، نحط فيهم هكا les gâteaux ولا بحال دابا الشباكيه. واحد هادو كيجيو غير plastique، je sais pas واش غنخدم ولا لا. خبع خبع، تشوفوا بنتي تبغي تاخذهم. جيت المرة اللي فاتت بغيت ال panier ما لقيتهاش، نشوف دابا واش كاينين. المهم غادي نحبس باش نقلب parce que هنا عندهم الدنيا شوية مرونة ونشوف. هادشي اللي خديت ندى بيغلي، اصلا ما كانت خاصني حتى شي حاجه. خديت هاد اوني pour le tester، خديت لها هذا، خديت لها بوينو، خديت هاد 100 بغيت نجربها parce que كلشي قال عليها انها خفيفة ومزيانه par rapport ل Always اللي كدير beaucoup d'allergies. وخديت هادي صراحة كنت باغا وحدين ديال الزاج يكونوا زوينين باش نحط فيهم شباكيه وداكشي في رمضان، mais bon هادي غادي ناخذها، غادي نجربها ونقول لكم الراي ديالي فيها par la suite. Donc voilà.